وهذا شيء غير مقبول البتة، وكيبين بانك مقروص، انت انسان مقروص صافي، ما حتى شي حاجة واحدة اخرى. شوف توب، صلي، صوم، دير النوافل، دير اللي بغيتي، هادشي كامل الا ما كانش هذا عندك سليم راه ما كاين والو. من ياتي الله بقلب سليم، هذاك القلب السليم انت ما عندكش. رجع للسطوريات ديالك، رجع شوف شنو كتكتب على عباد الله، تعرف هاد البلاصة هادي انت ما عندكش سليمة. الا كون كانت عندك سليمة غتجاوز على بزاف ديال الحوايج. كيفاش انسان تائب ولحيته واصله حتى لكتفو ملي غيجي يهضر عليا انا يقول هذاك الحاز ديال دوزان؟ واش تعرف العلاقة ديالي انا بدوزان كي دايرة؟ واش انت عارف علاقتي بسليم الشيخ ولا فيصل العريشي كي دايرة؟ واش انت شتي شي حاجة بعينيك حضرتي؟ واش انت ما كتعرفش بان ديك البلاصة كيخدموا فيها بزاف ديال الناس متقين الله اكثر منك وبعقلهم وما كيجبدوش بنادم واحد اخر؟ بان هناك نقاشات داخلية بزاف ديال المرات كنتكلموا فيها على اشياء، وبان الهم اغلب الاحيان كيكون هو اننا نوصلوا رسالة نقية. انت هذا عندك باقي كحل، انت هذا عندك باقي حاقد، القلب ديالك خاصك بزاف ديال الوقت تشتغل عليه. هذه نصيحة لوجه الله، انا كيقول جادلوا بالتي هي احسن، والله سبحانه وتعالى كاع كيعطي حسنات كثيرة للانسان اللي كيتجاوز الجدال. اذا كنظن بانك خاصك تخدم واحد شوية على القلب ديالك، تكون سليم القلب والله تتمشي بعيد.